واش الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما شفتوا في العنوان ديال الفيديو، اليوم نديرو unboxing على ال GoPro 11 اللي الثمن ديالها في السوق المغربي دابا الان تيدور ما بين 2500 حتى 2700 درهم. ال GoPro 11 تجيب عدة مميزات، من الاهم ديالها 4K، تقدر دير بها live stream، تقدر تركب ليها واحد ال media mod تيدار فيه ال charge وال audio تيتحسن. المهم فيها بزاف slow motion، بزاف ديال الخصائص. تقدر يوصل التصوير ديالها حتى ل 5K.60 FPS في الثانية، وتقدر تدخل تعوم بها في البحر عادي اكثر من 10 متر. وما نساوش l'application ديالها المشهورة Quik اللي تتشارجيها في App Store ولا في ال Android، والمهم تتخدم بها، تقاد الاعدادات بها. المهم الدراري، déjà حليتها، ما قديتش نصبر، déjà حليتها. اول حاجة تتجي معاه هما هاد الاوراق اللي ما تيقراهم حتى واحد، هاد stickers ديال ال GoPro تيجيو معاه حتى هما. وانا كيفاش تركبها الا كنتي بغيتي ديرها في ال casque. تاني حاجة تجي في هاد البوكسه ديال البلاستيك، في ال GoPro 10 تجي في واحد البوشيطه ديال التوب كحلة، وفي ال GoPro 11 دار لينا البوشيطه ديال الفرشي. المهم تجي بحال هكا، الخيط ديالها ديال ال charge اللي تتبرونشي مع ال charge، تجي بالبطاريه تقريبا الا كنتي تتصور بال 4K تقدر دير لك حتى 70 دقيقة بال 4K. بطارية زوينة ديالها، ماشي بحال ديال ال GoPro 10، اقل منها مده. اش باقي عاوتاني؟ هاد اللعيبة تتلصق في ال partie ديال الموتور هي وهادي حبيبه الملايين، هادي هي ال GoPro 11. انا déjà ركبت ليها l'incassable، déjà ركبت ليها l'incassable. هادي هي ال GoPro 11، تقريبا شي دابا شي شهر باش شريتها. المهم باقا جديدة، ما صورش بها اصلا. وما نساوش هذا باش كنسدو trépied، تا هو تيجي معاه واحد. المهم دابا ندوزو داكشي اللي شريت، les accessoires اللي شريت من Temu ليها. اول حاجة الدراري شريتها من Temu، تقريبا ما عرفتش الثمن ديالها، انا حطيت لكم الثمن ديالها في اليمين ولا في اليسار. هذه ديال الماء، واخا هي اصلا 10 متر تقدر تدخل بها الماء، ولكن déjà شريتها باش نحافظ عليها وباش نديرها، فهمتوا؟ دابا ال plan نوريكم كيفاش هي جديدة في l'emballage. شريتها تقريبا بشي 100 درهم وشي حاجة. تجينا هكا الدراري، هكا باقا جديدة، ما عمرني خدمت بها. تتحل من هنا وتتخشى ال GoPro في الداخل، وتجي مع حتى ال pousse-pied حتى هي جديدة ديالها. تاني حاجة الدراري شريت هي هاد اللعيبة تتلصق في ال casque ديال الموتور، تتلصق ال GoPro هنا، وفين ما دورتي راسك تبدا تدور معاك ال GoPro وتقدر تهضر وعادي، فهمتي ال plan كي داير. ثالث حاجة الدراري حتى هي اللي شريتو، غنحط لكم الثمن ديالها في اليمين ولا في اليسار ديال الفيديو. هادي الصمته ديال الصدر حتى هي الا بغيتي تفلوغي، واخا déjà تقطعات ليا من هنا، ولكن ماشي مشكل، نخيطها نقادها دغيا ساهله. واخر حاجة الدراري شريت ليها هو ال trépied، تقريبا شريته بشي 180 ولا 200 درهم، ما عقلتش، تنحط لكم الثمن ديالو حتى هو. زوين من واحد الشركة مشهورة كما تعرفوش سميتها فريج. المهم الدراري نحلوها تشوفوا ال plan كي داير، فيه تقريبا شي 60 سنتيمتر 80 سنتيمتر تقريبا في الطول. trépied الدراري كما قلت لكم تيجينا على هذا الشكل، تيطوال وتيتسد. الا بغيتي تسدو تتسدو، تتورك على هاد اللعيبة هكا وتتسدو. المهم دابا تنصور بنفس الليل، تسنى تنحلو هاد الدراري ونعاود نصورو لكم. انا الدراري كما قلت لكم هو لا تيطوال طويل، تيطوال الدراري تقريبا فيه شي 80 سنتيمتر، زوين تا هو ناضي. واخر حاجة الدراري شريت هي ال carte mémoire 128 في stockage Philips V30 A2 الدراري، زوينة غادية غرض، المهم واعرة. هذا ما كان الدراري في هذا الفيديو، غندير لكم هذا الفيديو تشوفوا ال test ديال 4K و 5. كيف في الدار دغيا. نشوفوا ال qualité ديالها حتى ان شاء الله، نشوفوا ال qualité ديالها في برا وفي الواقع.